عسلامة. شنو رايكم يا جماعة في وصفة ضد البرد؟ بسم الله، زعما قلنا الدنيا تفيت يا اخي عاودت بردت، واحنا عاودنا وصفة البرد باش نعملوا طبيخة اليوم تاع فول وعدس. بسم الله ونبداو. حطيت بصلة متوسطة على 100 غرام عدس مقشر، العدس اللي عندكم المقشر اللي متوفر، انا اخترت ال corail. وباش نزيدهم 100 غرام فول مصري، نعرفش شنو تسميوه الفول الصغرون هذايا كي يبدا مقشر، احنا في تونس نقولوا فول مصري، ما نعرفش علاش. donc ونحط عليهم شوية هريسه، من المستحسن تكون يعني هريسه عربي، انا مش حارة برشا، donc باش نزيدها شوية فلفل زينة التحميره، على خاطر قلنا déjà ضد البرد يلزمها تبدا حرحوريه وبنينه. عملت الملح الذواقه، كل واحد والملح اللي عنده. تويكا باش نحط لهم 4 مغارف زيت بركة، 2 3 4، voilà. صدقوني وصفة ولا أسهل. شوية فلفل أكحل البزار، تحبوا تحطوه مطحون تنجموا، mais أنا هكاكا باش ما يقلقنيش. وريقتين رند باش يهضمونا الفول والعدس. وتوا باش نصب الماء. به الماء راهو 1.5 لتر، تنجموا تصبوه على مراحل، mais انا نفضل نصبها من الاول باش تتجانس وتطيب مع اكل الفحات والتوابل متاعنا. donc 1.5 لتر ماء نصبها من اول مرة وتجيكم ان شاء الله كافيه. donc voilà، ومن بعد باش نغطي عليهم ونخليهم يهزوا غلوة شوية. دوب ما يغليو باش نضيف لهم الطماطم. تنجموا تضيفوا الطماطم من الاول، mais انا ما نحبذش، نحبها وقت اللي هكا تبدا تغلي. توا نحط لها مغيرفه طماطم باش تقعد منكهتها ونخليها تغلي. بعد ما طابت معنا نحط لها شوية فلفل بر العبيد هذايا الحرحوري قاعدين تشوفوا فيه، خاطر ما عنديش فلفل شايح، الفلفل المجفف، donc حطيت فلفل بر العبيد. voilà، ونحط نص مغرفه كبيرة كمون ومغرفه مليانة ثوم، تقريبا راس ثوم. توا 5 دقايق بعد ما حطيت الفلفل والثوم والكمون ونطفي على الطبق متاعنا. شوفوا ما شاء الله كيفاش حضر، راهو قد ما نقولكم بنين وقد ما نقولكم يشهي وشوية وسهل. جربوه وما تنسونيش من like وال partage، تعليق محلاه كيفكم. على محبة رسول الله نلتقي إن شاء الله.